الله يحفظك يا رب. وطبعا اليوم آخر يوم في رمضان، وأنا وأخواتي محمد وعلي جايبين للوالدة كل مين هدية. فرجوا هداياكم، فرجوا كل خواتم. هلك هو آخر يوم برمضان، أو آخر يوم برمضان، حبينا نهديها هلك وهي على شو بيقولوا لها علي؟ حق الملح. حق الأطنان بالملح. يلا. وطبعا اليوم طبعا أمي تعبت معنا كثير. الله يرضى عليها يا رب، الله يطول بعمرها ويخلي أمهاتكم جميعا يا رب. فتعالوا الروما. طبعا امي بس مباشر، ترى والله العظيم بس مباشر. تعالوا خلينا نروح عند امي ونشوف ونعطيها الهدايا. قل بسم الله الرحمن الرحيم. ويلي الله يخلي امهاتكم. يلا روح تعرفي يا أمي شو قدامك تسوي لها أي شيء. بس انا اجيب شرابات. شو هذا آخر يوم برمضان صح؟ ايه ان شاء الله يا شوفي شو بيسوي العالم قبل العالم اخر يوم رمضان او قبل اخر يوم؟ آخر يوم شو بسوى؟ شو بيسووا؟ اكل. أكل طبعا، أكل بدنا نعبي بطننا يعني لك. أكل ما بس. وتعباتك مين جاب لك تعباتك؟ هي بدنا نشوف تعباتك وتعبتي معنا اليوم برمضان. حطيتينا ملح على كيل. كترتي ملح، عم كتري ملح. كل ما كترت ملح ما صح يا احمد، عم كتر ملح. الله يقويك ويدوم صحتك فوق راسنا يا رب. العالم جيب ملح اكثر بالعالم. الله يخلينا اياك يا رب. هدايا كل مين هدية منه الصراحة. وهي أحلى هدايا من أولادك. تعرف ليش كمان صار دوري كمان. مين صار دوري كمان. بس عم كتر ملحها. ما قلت لي اختاري. هذه الهدايا والله ذهب والله ذهب. فاتت كاس. ترى الأم الله يطول بعمرك يا رب. بالله. هاي خلص طلعنا باي.